السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم المشتريات ديالي من الشين. كما كتشوفوا هذه الكلية هذه شريناها من الشين وغادي نشارك، قلت علاش لا ما نشاركهاش مع البنات باش يستافدوا، حيت انا درت الطلبيه براسي وجاتني حتى للدار وخلصت عليها الضريبة. كما كتشوفوا حتى حنا عندنا في تركيا الضريبة. واليوم ودابا غادي نوريكم الحويجات اللي شريت، زوينين في الصراحة، عجبوني داكشي اللي اختاريت كما الصورة كما الواقع في الصراحة. ايوا ها نتوما كما كتشوفوا معايا البنات، ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. واللي بغى نوريه سميتو هكا ملبوسين يقولها لي في les commentaires نوريهم لكم كيفاش جاو. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire. مهم كما كتلاحظوا معايا كاينه هاد الصباط، هاد الصبر ديال شي الولدي، وكاينه هاد اللبسه، كاينه بزاف د الحاجات الصراحة انا ما عارفاش حتى غنفتح في الاخر د الفيديو غتشوفوا معايا شنو شريت بالضبط. شريت ليا ولولادي وراجلي، وكاينه هذا، وكاينه حتى هاد الشورت ديال فاخا. حويجات زوينين الصراحة عجبوني، كنتمنى نتوما يعجبوكم. وهادشي اللي كاين البنات، واللي بغى شي حاجة من شين وما عرفش كيفاش يتقدى يقولها ليا في les commentaires، ومرحبا بكم انا نتقدى لكم. كما كتشوفوا هاد الصنداله باينة غير من بلاستيكه. كاينه بزاف الحاجات غادي نوريهم لكم في الاخر ديال الفيديو. عرفتي البنات ولدي ما خلانيش نصور الفيديو على خاطري ونوريكم على خاطري، كيهز هادي يخربق ليا هادي، يهز هاد الحاجة هذيك حتى هي لبسه. المهم بزاف الحاجات ما باينينش، المهم من غنفتح غنوريكم شنو كاين. المهم صافي ساليت هنايا. انا دابا غادي نبدا معاكم ان شاء الله نوريكم شنو كاين بالضبط بالتفاصيل الممله. هادشي زوين الصراحة. شوفوا البنات هاد الصبابط، هاد الصبرديله شريتها لولدي شحال حليلوه وزوينه بصراحة، عجباتني كتحمق، مزيونه حليلوه. وحتى ال qualité ديالها مزيونه زعما الصراحة، هكا ما قاصحة ما والو، فنيونه. هذا body تيشورت ديال الرجال شراه راجلي. هذه كيطمه حتى هي ديال راجلي، ولكن الكيطمه البنات ما نوصف لكم شحال زوينة، واعرة واعرة. عرفتي على توب عندها كيحمق، واعرة، عجباتني انا بعدا، مقاتني. والله الا بنات كيطمه راجلي عجباتني، زوينة بزاف، التوب فيها كيحمق الصراحة. عرفتي راه هنا ولدي مروني البنات، ما خلانيش، كيبقى يجبد ليا الحوايج، من نقول لكم شنو كيدير ليا. شوف السروال ديالها، السروال ديال داك الكتمه، داك الشاندر زوين الصراحة، عجبني الثوب ديالو واعر، عرفتي شحال رطب. وهذا واحد الشورت ديال الفاخه، واخا ما عنديش الكريشه عجبني، كاينه واحد البركة يجمعها لينا. وهذه صنداله باينة مزيونه في الصراحة، عجباتني بهداك اللاصو. هي واحد الحاجة، داك اللاصو ماشي ديال البلاستيك، هي ديال البلاستيك، ولكن اللاصو اللي فيها البنات ماشي ديال البلاستيك، ديال الثوب. داك اللاصو اللي فيها. شريت هاد الكابا. وهذه واحد الكابا، كابا classe، ولكن حيت كيكونوا مجموع الحوايج مكمشه باقا ما حتى صبنتهم وصلحتهم عاد بان فيهم ال look الصراحة. زوينه. واعره، ولكن هاد الكابا واعرة البنات الصراحه، عجباتني، ماشي خسارة في هذاك ال prix. نوريكم هذا. عجباتني في الصراحة يا البنات. وهذا سروال ديال جين، دوك السروال اللي كيجيو واسعين من تحت حتى هو واعر، جاني فن، عجبني زوين بزاف وحق الله عجبني. هذا السروال هذا ديال الجين، ولكن واسع بزاف، جا من تحت البنات، باي واسع. هادشي باقي خصني نوريكم. هنا البنات هاد ال body، شوفوا ال body داكشي الحيوانات، نوريكم body اخر. هذا جا على هاد الشكل هذا، كتشوفوا الفراشات. اخر حاجة هي هذه، اي pardon، هاد ال sac هذا كما كتشوفوا معايا. فنيون تجي على هاد الشكل هذا، شوفوا فنيون صغاور ولكن حلو زوين. هادشي اللي كاين البنوتات الغزالات، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي ويعجبكم المشتريات اللي شريت، وهادشي اللي كاين. ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire زوين بحالكم. bye bye، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. هنايا البنات هاد الحوايج شريتهم لولدي، ولكن ما جاوش في الفيديو، حطيت لكم غير التصاور ديالهم. هاد اللبسه شريتها لولدي صغير، جات فنه. عرفتي في الاول كيسحب لي وهاد السراول شريتهم لولدي عاوتاني، ولكن واعرين الثوب ديالهم فن. ايوا هاد الحويجات اللي كاين، كنتمناو نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.